السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في عنا هون بيجو اكسبرت 3 بتيجي 2008 بعتقد. هيدي عنده مشكلة انه السيارة ما بتضرب مارش. اذا بنبرم المفتاح دعس دبرياج، ما في شي، ميتة. تمام. إذا بنفوت على سكانر اكسبرت 3 اوكي، دياجنوزا اوتوماتيك، بنلاقي عنا هون BTC الموتور اشتغلت، يعني الاي سي او تبعت السيارة نو كومونيكيشن، كان كومونيكاسيون. اذا بفوت على هيدي هون البي اس اي تبعت اللي بقلب الموتور الصغير، ريد بيقول لي ما في اخطاء، غريب. اوكي، شوفي عنا هون البي اس اي ريد، في عنا عطل هون نو كومونيكيشن، ما في اتصال، شكله التليفون موسخ. نو كومونيكيشن، ما في كونكشن، يعني كومونيكاسيون مع الاي سي او تبعت السيارة. البي اس اي بيجي هون بيركب هون. بنشوف المشكلة مع بعضنا ان شاء الله خير، لانه ما في تواصل مع الاي سي او. ان شاء الله خير. هلا انا جبت الخريطة، بنلاقي معلومات عنا للسيارة من 2007 ل 2016. هذا الموتور كود، رقم المحرك الانجن ديزل 1.6. تمام. يعني انا بيهمني بالموضوع انه ليش ما عم نقدر نفوت على الكمبيوتر تبع السيارة. بيقول لك هذا البي اس اي، هذا البي اس اي نو كومونيكيشن، ما في اتصال. اذا هيدي الاو بي دي ما في اتصال مع الكمبيوتر. تمام. بنشوف الطريقة. اول شي بدنا نفحص الكهرباء اذا واصلة على الكمبيوتر ولا لا، لحتى نعرف اذا في خطأ ولا لا. وفينا بنفس الوقت نشوف الريزيستانس تبعت الكامبوس، بين هذا وهذا لازم يكون في 60 اوم. تمام. هلا الخطوة الرئيسية أنا بعملها تقريبا على طول، بشيل كابل البطارية وبشوف الريزيستانس هون على الكان هاي والكان لو، بيعطيني تقريبا 60 اوم. يعني الكامبوس لحديد الآن شغال من دون ما نفتح كونتاك ولا شيء، بس الريزيستانس لوحده. تمام. هاي الكمبيوتر أنا شلته على جنب، إيديت سي 16. هذا أول شي بنصح الجماعة الطيبين إنه نشوف أول شي بالعيون، يعني بالعين المجردة، تشوف يمكن يكون معك الكابلات فيها شي أو مي. هي أول خطوات أنا بعملها، يعني بلاحظ إذا في شي. تمام. هلا بفك الأغطية هون وبلش إن شاء الله أفحص البلوس والمينوس.
مثل ما شايفين انا ببلش هلا بالبارد ديركت. كلياتنا بنعرف هذا اللون بيجي بالفرنسي خط البارد الشاسي. تمام. انا هلا حطيت هون تمام. الخط التاني اللي حد منه كمان تمام. اصبح هدول البارد 100%. انا عم بفحص باللمبه لانه اذا كان البارد منه اخذ مزبوط بهذا بيزمر بس بيخدعني، لذلك يستحسن بالفاحص ديركت باللمبه. تمام. هي اول خطوه خلصت منها. مثل ما حكينا انا هلا اذا بدي افحص والكمبيوتر هذا راكب هون حاتعذب شوي، لذلك انا الطريقه اللي بعملها فيك تعمل انت اللي بدك اياه. مثل ما شايفين هذا هون الكاكاو الريلي موجوده هون. تمام. بقلب البي اس اي اللي هو هذا اللي هون. تمام. الكمبيوتر هو بيعطي خط بارد لهون. تمام. بتك الريلي بصير بيعطي على نفس الفيشه بلوس كهرباء. انا بدي اعطي هلا بارد من هون لشوف اسمع صوت الريلي بتك ولا لا. اذا تكت الريلي بفحص انا الكهرباء هون عم توصل ولا لا. تمام. اصبح يا معلم اذا منعد هون ببين معنا انتبه. هي رقم 1 A B C D E. شوف اذا بستحكم. A B C D E. تمام. انا هلا حطيتها هون عم بفحص بالفاحص بيعطيني ردة الفعل قليلة كتير 3 فولت. فاتح الكونتاك انا بعتقد فتحته للكونتاك. نرجع نسكر نرجع بنفتح الكونتاك نشوف في تغيرات. لا بعده عاطيني 3 فولت. مشان الواحد يفهم قصدي. هلا البطل اكيد فهم المقصد بس في ناس يمكن جديدة بالموضوع لحتى اوضح اكتر. اذا قلنا هذا البي اس اي اللي بالموتير. تمام. بقلبه ريلي. هيدي الريلي خلينا نقول حنرسمها هيك 86 85 وفي عنا هون حديد وهون بلاتين. تمام. هذا 30 كهرباء وهون 87 مخرج. اوكي. المقصد من العملية هون انا هلا بالفيشة اللي هي تبعت الكمبيوتر لازم يعطي الكمبيوتر لهون بارد، وهذا بيكون اخذ كهرباء من جوا يعني. تمام. هذا البارد اذا ضعيف ما حيقدر يشغل الريلي. الريلي وقت اللي بتك بتعطي نارية لهون وبيشتغل الفيلم. عم حبيت بس وضح شوي. اصبح انا هون اذا منلاحظ عنا مشكلة دغري واضحة انه الكهرباء منا مزبوطة. انا هلا بدي اشوف الخط هذا لونه هذا الجراو بيمرق من هون بيجي من تحت وبيجي على الفيشة اللي هي السوداء بقلبها 28 بينز على رقم 9 لانه هون ما في الوان. بدي انا افحص الخط هذا الاي 1. انا ما حطت عليها هلا الابره اي 1 على رقم 9. اذا هذا الخط مقطوع او في شيء
ريزيستانس او اي شيء بيصير ما بدي يقدر يشغل الريلي اللي حكينا عنه، لانه وقت اللي بتشتغل الريلي بتك بتعطي كهرباء لهون للارض للمجموعه كلها. تمام. اصبح انا بدي شيل الفيش هون وكفي التصوير. شلت الفيش من هون وخدت رقم 9 ولقيت الكابل نفس اللون صحيح. اوكي. اللمبة اخذ لها انا بلوس من هون، هي اللمبة. اصبح اذا انا هلا بعطي هون لازم يزمر هذا مشان كمان عم يعطيني منه مزبوط. مشكلة التصوير انه بايد وحدة. نرجع نقرب لهون نشوف مع بعض. هلا انا حطيت هون هذا لازم هلا يزمر. يعني شو قصدي يزمر؟ يعني الدارة تكون موجودة. يعني انا هلا اذا بحط هذا هون بتضوي اللمبة تمام على البارد. يعني هون في عندي انا مشكلة انه الريلي بقلب هذا، بقلب هيدي علبة الفيوزات ما عم تشتغل. وهذا اكبر برهان هون عندي تهريب كهرباء منه مزبوط. هذا منه مزبوط. يعني انا اذا بدي اعطي هلا كهرباء لتضوي اللمبة هون، بالله ما فيني استحكم. تمام. اذا بدي اعطي كهرباء عفوا هو الفاحص اخذ بلوس. انا اذا بدي اعطيه بارد لازم تضوي اللمبة. ما في شيء. اصبح انا عندي هون في قطع بهذا الخط اللي هو لازم يشغل الريلي اللي حكينا عنه. حشوف انا هون ظلت الكابل من هون واعطيه خط بروني لشوف شو حيصير معنا وبخبركم ان شاء الله. تمام. انا هلا اخذت خط من هون بهذا خط الوصلة اخذه لهون. تمام. بروني يعني. واللمبة هلا محطوطة مثل الاول. شوف شو اعطوني هلا. هلا اذا بعطيه خط بارد تضوي اللمبة. اصبح عنا قطع بهذا الخط. احتمال يكون كتير بهي الزاوية اللي هون ها حركة الموتور. نحن وحظنا ايام بيكون القطع هون والله وطلع ليكون. فوالا. هذا هو العطل. المسافة تقريبا فينا نقول على هالزاوية اللي هون بقلبه عطل. انا هلا حوصله بالرونة وشوف اذا بيفتح كونتاك او بتدور السيارة وراجع لكم ان شاء الله. مثل ما شايفين هيك هو الكابل. تمام. هذا هو القطع بهالزاوية هون. خير ان شاء الله بيعجبكم هالفيديو. ارجو من الله رمضان كريم مبارك لجميع المسلمين ان شاء الله، ويهدي بال اهل غزة الله يحميهم يا رب. مثل ما شايفين محل منه مقطوع انا وعملت الوصلة اختلف الموضوع هلا هون. تمام. اذا بعطيه هلا بارد نسمع صوت الريلي. تمام. هاي الخطوة رقم 1 نجحت بسلام ان شاء الله. حركب انا الكمبيوتر هون وشوف شو حيصير ومنخبركم ان شاء الله. تمام. انا هلا مثل ما شايفين بعدني حاطط الكابل هذا اللي انا مركبه، وجمعت هون الفيش
بنشوف اذا فينا نفوت هلا على الموتير. افتح كونتاك. تمام، نرجع انا ريال لورا، نفوت بس على الموتير الاي سي يو. فوالا، دخل على الموتير والحمد لله. ها اول خطوة حلوة كتير. الخطوة الثانية الاحلى اذا السيارة بتدور. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله، فوالا السيارة دارت الحمد لله. عطل صغير والأيناب بسرعة الحمد لله رب العالمين. هذا هو كل شيء. أرجو أن ننال الإعجاب، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ونسيت ما لكم، كل عام وانتم بألف خير، رمضان كريم ينعاد علينا وعلى أمة محمد بالسلامة، والله يعين أهل غزة يا رب.